عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. وهذه هي الحلقة الأخيرة في الحج الصوفي، وبها نختتم 108 للحلقة دي رقمها 800. وبالمناسبة نشكر الأستاذ محمد أحمد صبحي منصور محمد علي إبراهيم يعني المخرج لهذه الحلقات، ونشكر الأستاذ أحمد فتحي الذي يترجمها. الحلقة 800 بنستكمل فيها الحديث عن الهلس بتاع الجماعة الصوفية، حيث وضعوا أولياءهم في الكعبة. طبعا في كرامات اخترعوها كاذبة من حيث أنها لم تحدث، لكنها هي صادقة من حيث أنها تعبر عن عقائد أولئك الناس. واحنا قلنا ان الخضر يعني شخصية وهمية إلهية، وجعلوه يحيا حياة أزلية من أول موسى، بعد كده كان بيقول إنه بيقابل النبي، بعد كده بيقابل الأولية، وإن هو إلى آخره، يعني ما بيموتش. ربنا سبحانه وتعالى يقول: وما جعلنا لأحد من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. ما فيش في واحد بيخلد. يعني ربنا ما جعلش لبشر قبل النبي ولا بعد النبي أن يكون خالدا. ربنا قال للنبي: إنك ميت وأنهم ميتون، ولا كل نفس ذائقة الموت، يعني في سورة آل عمران وفي سورة الأنبياء. لكن هم ما لهمش دعوة بالإسلام خالص. هم اخترعوا ولي يعني يحيا دون موت. ربنا هو توكل على الحي الذي لا يموت. لا، هو عندهم بقى الأستاذ الخضر اللي عندهم ده مش بيموت. الأولياء التانيين بتاعتهم بيقولوا بيموتوا، بس بيكونوا أحياء تحت القبر. لكن ده بقى مش له قبر، ده راجل عايش وموجود ويروح في كل حته. وبعدين بقى ايه بقى اللي يهمنا في الموضوع بتاعنا؟ ان هو يعني متخصص في الكعبه، يعني بيروح هناك وبيقعد هناك مع الاقطاب الاربعه. ومش بس كده، لا، ده والحجاج ماشيين بيقابلهم في السكه يا جدع. يقول لك ايه يعني، لما واحد منهم بس يقول يا خضر يروح موجود، سواء كان عند الكعبة أو هو رايح يحج في السكة. واحد يقول لك بقيت في برية الحجاز أياما لم آكل، فاشتريت باقلاء حراء وخبزا من باب الطاق. يعني تمنى حاجة معينة يعني من باب الطاق، فلم أتم خاطري. يعني في أحلام اليقظة شاف إن هو هياكل باقلاء، أنا مش عارف الباقلاء دي يعني إيه، وخبز من باب الطاق يعني جاي سخن يعني. فلم أتم خاطري حتى نادى أعرابي من بعيد: يا باقلاء حارا وخبزا في الصحراء. فتقدمت إليه فبسط منظرا كان عليه وأخرج خبزا وباقلاء حارا وقال: كل. فأكلت وقلت: بحق الذي بعثك في البرية إلا قلت لي من أنت؟ الآن الخضر. يا حلاوة، تسقيفة يا جدع. يعني ولد ثم غاب عني فلم أره عليه سلام الله ورضوانه. الأخ الغزالي أبو حامد الغزالي بيقول لك إن الخضر إلياس نبي مذكور في القرآن الكريم في سورة الصفات، لكن هم عملوا برضو إلياس ده، أو عملوا إلياس تاني عملوه برضو زي الخضر كده بيحيا حياة أبدية. وقال لك الأستاذ الغزالي في كتابه حياة علوم الدين، بيقول لك إن الخضر وإلياس إذا التقيا من كل موسم، يعني في الحج، لم يفترقا لهذه الكلمات بسم الله ما شاء الله إلى آخر الكلام. وقال لك إن رواية تانية موجودة في الإحياء برضو، إحياء علوم الدين، يقول لك إن هم لما يقابلوا بعض يحلقوا لبعض. ما تعرفش يحلقوا لبعض، مع عدة الحلاقة هم الاثنين، كل واحد معاه مشط ومعاه مراية ومكنة حلاقة ماشي. و بيجعلوا الخضر بتاعهم هو رئيس المملكة الصوفية الوهمية. طبعا يقول لك ان الاقطاب 7 والابدال 7 والاعين 7 والنجباء 7 والغوث اللي هو القطب الغوث اللي هو الكبير الاقطاب يجمعهم. طب هو فين؟ قالوا عنوانه فين؟ قال لك هو قاعد في مكة. فين؟ انت بس ما تسألش، هو في مكة.
بيقول لك الخضر بقى يجول، يعني هو يلف في العالم ويرجع له، ولا حكم له إلا على 4 أشياء: إغاثة ملهوف، وإرشاد ضال، أو بسط سجادة شيخ، أو تولية الغوث إذا مات. يعني إذا القطب الغوث اللي هو رئيس الأقطاب الأربعة إذا مات، يجي الأخ الخضر وعين واحد تاني، ممكن ياخد واحد من 4 ويطلعه ونطقه فوق وخليك أنت القطب الغوث. وبعدين إغاثة ملهوف، واحد ملهوف بدل يقول يا رب، لا ما تقولش يا رب، قول يا خضر، يجي له الخضر. او واحد ماشي في السكه في الصحراء وهو رايح يحج، ومشي في سكه شمال ومش عارف السكه، يطلع له الخضر يقول له تعالى يا ابني انت ماشي فين يا حمار، امشي ناحيتي. او بسط سجاد الشيخ، لما واحد يتولى المشيخه اللي بيصدر له القرار التعيين هو الخضر، يعني هو الملك بتاعهم، يعني هو الاله بتاعهم. طب فين ربنا في الحاجات دي؟ طبعا لا، مفيش. وبعدين يقول لك ايه؟ الغوث يحكم على الأقطاب الأربعة، والأقطاب يحكمون على الأبدال، والأبدال يحكمون على الأوتاد. فإذا مات الغوث ولا الخضر من يكون قطبا بمكة بعد غوثا، يعني في مكة بقى اللي هي المكان الأساسي عند الكعبة، يجي بقى واحد يروح عامل واحد تاني قطب الغوث، وجعل بدل مكة قطبا، والقطب اللي هو قاعد في مكة هو يبقى هو ايه وعانى في مكة بدل منه وبدل مكة مش عارف ايه الى اخره. يعني الراجل اللي هو الخضر ده المملكة الصوفية العاصمة بتاعتها مكة عند الكعبة، وإذا حد بات الأستاذ الخضر بيعمل حركة تنقلات. بقول لك فإن مات الخضر، واحد بقى قال لك لا ده بموت نهاره مش فايق، صلى الغوث في حجر اسماعيل تحت المدينة فتسقط عليه ورقة باسمه فيصير خضرا. يبقى هنا بقى رواية تانية مختلفة، الناس تانيين بيقول لك ان الخضر ما بيموتش، واحد تاني يقول لك لا ده هو بيموت، بس ايه اللي بيحدث؟ ان هو لما يموت الخضر فالقطب الغوث اللي هو الدرجة التانية بعده يصلي في حجر اسماعيل تحت المدينة فتسقط عليه ورقة باسمه فيبقى خضر، هو مكان الخضر اللي راح في 60 دقيقة، ويصير قطب مكة غوثا. وهكذا قال الخضر في هذا الزمان. ومين قال لك الخضر ده؟ هو حسن بن يوسف الزبيدي اليمن، حسن يوسف بس مش الممثل اللي هو. آه بعد كده هم عملوا الكعبة هي المكان الذي يجتمع فيه الأقطاب دول، وتقديسهم للقطب أكثر من تقديس الجاهليين للآلهة بتاعتهم. يقول القطب هو الذي تدور عليه الرحى والبكرة، وقطب الكون هو الرجل الذي لأجله وجد الكون، يا نهاركو اسود، وعليه مدار الكونية للدارين الدنيا والآخرة يعني. ولكل عصر قطب، وصاحب الوقت، وقطب الأقطاب هو الذي لم يكن قبله ولا بعده. وبعدين اليافعي ده راجل صوفي له كتاب مشهور قوي، يقول لك ان احدهم رأى بمكة، ما هي عامل مكة والكعبة هي العاصمة بتاعت مملكة القطب العالمية. بيقول لك أحدهم رأى القطب الغوث على عجلة من ذهب، والملائكة يجرون العجلة في الهواء بسلاسل من ذهب، فسأله إلى أين؟ قال إلى أخ من أخوتي اشتقت إليه، فقال لو سألت الله تعالى أن يسوقه إليك. قال وأين ثواب الزيارة؟ يعني القطب راكب عجلة من ذهب، والملائكة بيجروها بالسلاسل من ذهب، وراح يزور واحد صاحبه. طيب ما ياخد تاكسي يا أخي، يعني لازم يعني الملائكة وتتعبهم وسلاسل الذهب ده؟ يا عم الذهب ده وزعوه على الناس الفقراء يعني. ونفس الكلام برضو اتقال عن أبو العباس المرسي، إن هو كان برضو رؤية على كرسي بين السماء والأرض. على فكرة حاجة مؤلمة نقولها، وقت الكلام الصوفية بيشغلوا الناس بهذا الكلام، واحنا بنتكلم بقى في العصر العثماني كانت أوروبا بتكتشف العالم الجديد. اكتشفت رأس الرجاء الصالح، وبعدين اكتشفت بعد كده رحلة كولومبوس، وبعدين بعد كذا واستعمروا فيما بعد
الناس اللي هم عايشين في حكاية الايه جبل قاف وحكاية القطب والخضر وكل الهلس ده. يعني راحوا واستولوا على بلادهم، وبعدين بعد كده الحملة الفرنسية بقيادة نابليون بونابرت، فيعملوا ايه بقى مشايخ الازهر؟ قعدوا طول الليل يقروا البخاري ويقروا الاوراد علشان خاطر البخاري والاوراد يعني تهزم الاخ نابليون. لكن اللي حصل ان نابليون دخل بخيوله الازهر، ولغايه دلوقتي يعني لغايه دلوقتي لسه الناس المتخلفه موجودين في سواء في التصوف او في السنه او في الشيعه. الشيعه يضربوا بعض في التطبير، السنه عايشين في كذا، الصوفيه عايشين في الاوراد، والعالم كله بيتقدم. وبقول لك ان حتى الهند مش عارف راحت بعتت حاجه للقمر يعني، واسرائيل بعتت معرفش ايه، ودول لسه عايشين في مملكه الخضر وغيره وغيره. وقد سئل الخواص عن القطب الغوث هل هو دائما مقيم بمكة كما قيل، فقال رضي الله عنه قلب القطب دائما طواف بالحق الذي وسعه كما يطوف الناس بالبيت، فهو يرى وجه الحق في كل وجهه، وكما يستقبل الناس البيت ويرونه من كل وجه إذ مرتبته التلقي عن الحق جميع ما يفضيه على الخلق وهو بجسده حيث شاء. يعني الأخ الخضر قلبه مع ربنا لكن جسده بيطوف حوالين كل مكان. في آخر عصر مملوكي اشتهر بقى الأقطاب الأربعة البدوي والرفاعي والدسوقي والجيلاني، وألف فيهم طبعا بالقيني طبقات الشرنوبي اللي احنا اتكلمنا عنها. و نضيف هنا إن بقى الصوفية لما كانوا بيحجوا فكان هدفهم إن هم يروحوا الحتة اللي قاعد فيها الأقطاب واللي قاعد فيها الخضر. وواحد بيقول لك ترك بضاعته وسافر للحج، فقيل له في ذلك قال والله لو حصلت لي الدنيا كلها ما اخترتها على الحج ورؤية من يشهده من أولياء الله تعالى بعد أن رأيته. وبعدين حكى بقى قصة شاف فيها أولية وشاف فيها كذا وشاف فيها كذا، وقال لك عشان كده لازم أروح عشان خاطر أكون موجود جنب الأولية اللي في الكعبة دول يعني. وواحد تاني قعد في مكة على طول ومش راضي يمشي، يا جدع روح شوف العيال. قال لك لا، ليه يا ابني؟ قال لك ما من ولي لله تعالى صحت ولايته إلا وهو يحضر هذا البيت في كل ليلة الجمعة لا يتأخر، فمقامي هنا لأجل من أراه منهم. وقد أخبرني بعضهم أن يرى حول الكعبة الملائكة والأنبياء والأولياء، وأكثر ما يراهم ليلة الجمعة كذلك ليلة الاثنين وليلة الخميس، وعد لي جماعة كثيرة من كذا كذا كذا. يعني المهم أنهم جعلوا يعني إذا كانوا الجاهلين عملوا أصنام حسية حول الكعبة، دول بقى عملوا أصنام وهمية حول الكعبة، القطب، الأقطاب الأربعة، الأولياء، وبعدين الخضر. نختتم بهذا كتاب الحج، وكان أسوأ اختتام فيه هو الحج الصوفي. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.